السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم عرفة، هذا اليوم ليس كغيره أبدا، محروم من ظن أنه كسائر الأيام. هذا اليوم شرفه الله في القرآن الكريم وخصه بالأجر الكبير والثواب العظيم. اليوم الذي يعم الله عباده بالرحمات ويكفر عنهم السيئات ويمحو عنهم الخطايا والزلات ويعتقهم من النار. اليوم الذي يرى فيه إبليس صاغرا حقيرا. اليوم الذي أكمل الله في الدين وأتم النعمة على المسلمين. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إن رجلا من اليهود قال: يا أمير المؤمنين، آية تقرؤونها في كتابكم لو نزلت علينا معشر اليهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: أي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: والله إني أعلم في أي يوم نزلت، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم بعرفة. يوم عرفة يوم التجليات والنفحات الإلهية، يوم العطاء وإجابة الدعاء، اليوم الذي يقف فيه الناس على صعيد واحد، ينشدون ربا واحد ويناجون إلها واحد لا تخفى عليه مسألته ولا تعجزه حاجاته. يوم عرفة يوم تجمع الحجيج في مكان واحد على صعيد واحد، يمشون متذللين بخالقهم مجردين من كل شيء، غنيهم وفقيرهم، عزيزهم وذليلهم. أقسم بالله العظيم في قوله تعالى: وشاهد ومشهود فهو المشهود، وفي قوله تعالى: والشفع والوتر فهو الوتر. هذا اليوم صيامه يكفر صيام سنتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر سنة التي قبله وسنة التي بعده. هذا اليوم كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.